فرقين يبغى يساك مسيل الدموع ويروح الدخان ونرجع مرة ثانية، وباقين ان شاء الله، ان شاء الله باقين. راح تطلع اخبار تقول محلات احترقت، حرقوا محلات الناس. الله وكيلكم ما لنا علاقة، قسما ورب الكعبة ما يحرقوها، راح يحرقوها يقولون متظاهرين. شوفوا بعيونكم، هاي من يم النار، هاي من دا يحرق، شوفوا بعيونكم. شوف اخوان، حرقوا المحلات، حرقوا المحلات وجوي. هاي المحلات حرقوها، هاي المحلات حرقوها. شوفوا يقولون متظاهرين حرقوها، هاي المحلات راح يحرقوها يقولون متظاهرين. ما واحد بالشباب بيها. باع باع هسه راح يحرقون، حرقوا المحلات وباقوها. بعدها يكش.